اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي